السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من قناتكم تعلم معنا الإلكترونيك والإعلامية. اليوم إن شاء الله باش نحكيو على une autre composante نلقاوها ديما بكثرة في لي كارت إلكترونيك. كيما حكينا المرة اللي فاتت على la résistance، اليوم إن شاء الله باش نحكيو على واحدة أخرى هي الكوندنساتور. الكوندنساتور والريزيستانس واللي بوبين هذوما ثلاثة يتسموا دي كومبوزون باسيف. هذوما ثلاثة يتسموا دي كومبوزون باسيف. الحاجة الباسيف اللي ما نلقاوش فيها تونسيون، معناتها في ليتا زيرو متاعها، ديما ما فيهاش تونسيون، احنا نعطيوها تونسيون من الاول. ريزيستانس، كوندنساتور اي بوبين. لي بوبين اللي هما لي سيلف كيف هذوما الثلاثة يتسموا دي كومبوزون باسيف. اليوم ان شاء الله باش نحكيو على لي كوندنساتور، باش نحكيو على الفونكسيونمون، باش نحكيو على ميزور اي تيست، وباش نحكيو على لي ديفيرون تيب نتاع لي كوندنساتور، وباش نحكيو كيف على لي بان اللي نلقاوهم في الكوندنساتور ان شاء الله. باش نبداو اول حاجه خلينا نشوفوا لي تيب دي كوندنساتور ومن بعد نمشيو للفونكسيونمون ان شاء الله. كما قلنا احنا عندنا ديفيرون تيب دو كوندنساتور. عندنا هذه اسمها كوندنساتور بابيي، كوندنساتور بابيي. عندنا هذه اسمها كوندنساتور بابيي ميتاليزي، ديجا من برا فيها مغلفة، هذيك من برا كلها ميتاليزي. وعندنا هذه كوندنساتور بابيي ويلي، بابيي ويلي. وهذه كوندنساتور ميكا، اسمها ميكا. باهي. وعندنا هذه كوندنساتور بلاستيك، هذيك من برا كلها بلاستيك. وعندنا هذه سيراميك، كوندنساتور سيراميك. وعندنا هذوما اللي هما معروفين برشا وشائعين برشا، اللي هما كوندنساتور الكتروشيميك، والا احنا نقولوا شيميك، اللي هي هذه سبيسيالمون. دونك هذوما تصاور معناها دي فوتو باش نشوفوا توا ريالمون دي زيكزامبل تاع لي كوندنساتور. هذوما كالك اكزامبل دي كوندنساتور. عندنا هذه شيميك، فوالا اخر واحده ورينا شفناها قبيليكا في لي فوتو. هذه كوندنساتور شيميك بولاريزي، فيها بلوس وفيها موان، خاطر فيها من البولاريزي اي نون بولاريزي. هذه بولاريزي دونك فيها بلوس وفيها موان. ديجا الموان نتاعها هاكا انديكي سيني موان. هذه كي نشوفوا لي دو بين نتاعها نلقاو القصيره هي الموان فوالا، والطويله هي البلوس. هذه الكترو شيميك. عندنا هذه بلاستيك، كوندنساتور بلاستيك فوالا، هذه بلاستيك. هذه نون بولاريزي بلاستيك، تركب هكا في الكارت الكترونيك او بيان مثلا في الدو سونس، هكا والا هكا، سي كيف. عندنا هذه بون شيميك صغيره كيف. وعندي هذه ان اوتر اكزامبل اللي هو سيراميك، هذه سيراميك، كوندنساتور سيراميك. عندنا هذوما، وعندي دي زوتر كارت الكترونيك نلقاو فيهم لي كوندنساتور ان شاء الله. كيما هذه اليمونطاسيون نلقاو فيها كلهم شيميك. لي بلوز اوتيليزي هما الشيميك والسيراميك. هذوما شيميك برشا، وتشوف هنا سيراميك فوالا، هذوما لي سيراميك. عندي كيف كارت اخرى نشوفوها مع بعضنا ان شاء الله. هذه كارت مير نتاع بيسي بيروتيك ازوس ديجا. دونك ها هما لي كوندنساتور. هذه شيميك، هذه شيميك، هذه شيميك كيف شيميك. هذوما من برا ميتاليزي، دي كوندنساتور ميتاليزي كيف فوالا. معناها ديما نلقاوهم في بليزيور كارت الكترونيك، كيما ريزيستانس، كيما الكوندنساتور، وكيما لي بوبين باش نحكيو عليهم المره الجايه ان شاء الله. توا ان شاء الله باش نحكيو على الفونكسيونمون دي كوندنساتور. شنية الفونكسيونمون نتاعهم بالضبط؟ لي كوندنساتور، لي كوندنساتور عندهم 3 او بيان 4 فونكسيونمون، معناها نحطوهم في 4 رول. عندهم 4 رول. ديجا نستعملوهم كي نقولوا ريزرفوار دينرجي. علاش؟ على خاطر الكوندنساتور تعمل شارج اي ديشارج. كي نعطيوها تونسيون تاخذ تونسيون، مثلا ال ماغازين لا تونسيون بوي تعمل ديشارج تعطينا التونسيون، دونك تعمل ريزرفوار دينرجي. كي نعطيها تونسيون تخزنها، وكي نستحق التونسيون من عندها تعاود تعطينا التونسيون اللي كانت فيها، اسمها ريزرفوار دينرجي. هذا اول رول تعملو. ثاني رول اللي هي تعمل فلتري اي ليسي اون تونسيون داليمونطاسيون.
filtrer et laisser une tension d'alimentation كيما l'exemple اللي كنا نشوفوا فيه قبيليك في الكارت الكترونيك صغيره هذه. فوالا تعمل filtrer et laisser une tension d'alimentation. هذه اسمها alimentation à découpage نتاعنا نتاع الريسبتور. فوالا هما ديجا حاطينهم في السورتي في البارتي سكوندير نتاعها باش تعمل فلتراج اي ليساج دون تونسيون داليمونتاسيون باش تخرج تونسيون كونتينيو ا 100%. وثالث رول نتاعها هي تعمل sauvegarde unitaire selon le charge et le décharge. اش معناها الكلمه هذيا؟ معناها اذا كان انا ثم دي سيركوي الكتريك او بيان الكترونيك نستحق فيهم الكوندونساتور باش تحافظ لي على ايتا نتاع سينيال او بيان حاجه كيما هكاكا، باش نخليها مثلا في الاون تقعد في الاون خاطرها شارجي، ومن بعد تعمل اوف سينون سي اي ديشارجي معناتها تحافظ لي على ايتا ال سوفغارد اون ايتا سولون لو شارج اي لو ديشارج. هذوما معظم لي رول نلقاوهم في الكوندونساتور ومستعملين برشا ديجا في توت لي كارت الكترونيك. هكا يكون الرول نتاعها بون 4 او بيان 5 رول، مي هما الاساسيين في لي رول نتاع لي كوندونساتور. توا نتعداو للميزور دي كوندونساتور. باش نقيسو كوندونساتور يلزمنا نعرفو لا فالور دو كوندونساتور. ديجا هذه شيميك كاتبين عليها 1000 ميكروفاراد 35 فولت. دونك انا كي باش نستعمل ملتيمتر كيما هذه ملتيمتر تقيس كل شيء، تقيس لي كوندونساتور لي ريزيستانس لا تونسيون كونتينيو اي التيرناتيف الكورون كونتينيو التيرناتيف، مي فيها بارتي صغيره اسمها اف اللي هي لونيتي دو ميزور دو كوندونساتور هي الفاراد. معناها نعاود نقول انه لونيتي دو ميزور دو كوندونساتور اللي هي الفاراد اف. فوالا اللي نلقاوها على الملتيمتر. دونك نجي على الملتيمتر نحطوا الكاليبر نتاعنا، الكاليبر اللي عندي انا بون عندي انا تاو 200 ما نجمش نقيس بها خاطر 200 ميكروفاراد ماكسيموم، هنا 200 ميكروفاراد ماكسيموم هكا. وانا عندي الكوندونساتور هذايا القيمه نتاعها 1000 ميكروفاراد. دونك نورمالمون تلقى الكاليبر فيه 1000 او بيان 2000 اكزامبل، تحط 2000 وتحط في الدو بور نتاعها هنا لي بانس نتاع الملتيمتر تحطهم في الدو بورن واحده منا ونحطوها هنا تعطينا الفالور نتاع الكوندونساتور قداش بالضبط اكزاكت. نقيسوها بالملتيمتر هذا والا نقيسوها بالملتيمتر هذايا يقيس لنا 3 كومبوزون. مش كيما الملتيمتر اللي عندي هذايا يقيس السيركوي ار ال سي. دونك يقيس لا ريزيستانس لهنا فوالا، يقيس لهنا يقيس الفوق الكاباسيتي، ويقيس لوطا البوبين. معناها هذا يقيس لي بوبين ويقيس الكوندونساتور ويقيس الريزيستانس ثلاثه مع بعضهم. ديجا هما حاطين فيه ان اكزامبل كما كنت نحكي لكم قبيليك، تحط الفالور نتاع اللي حاجتك به انت سويفون الفالور نتاعها هي هنا وتقراه وتشوفوا اسكو صحيح والا لا. هكاك نقيسوا لي كوندونساتور. بون هذا فيما يخص التيست اي ميزور دي كوندونساتور. تاو باش نشوفوا لي بان دي كوندونساتور. لي بان نلقاو لا ماجوريتي دو طون نلقاو دو بان معروفين برشا وظاهرين ياسر في توت لي كارت الكترونيك. لي بان نلقاو كورت سيركوي، ديجا هي كورت سيركويتي باش تحرق ديريكت ترشق معناها تصيرها ليكسبلوزيون، والا كوبي تلقاها مخصوصه جمله، والا تلقاها ديجا كورت سيركويتي كيما هذيا كومبوزون شيميك كيما هذيا. ثم دي با مشهورين برشا في لي كوندونساتور ومعروفين تفيق بها ديجا هي اون بان من غير حتى ما تعمل ميزور نتاعها. كيفاش نفيق بها كعبه كيما هكا شيميك اللي هي الكتروشيميك، تلقاها من هنا في البارتي هذيا اريير، تلقاها لهنا فوالا سامحني، تلقاها لهنا غونفلي البارتي هذه تلقاها غونفلي. اش معناها؟ تلقاها هكا منفوخه هكا التالي، كي تشوفها انت هكا تلقاها غونفلي دونك ما تمشيش. دونك اكيد 100% هي ديجا لهنا فوتو. فوالا هذاك الميزور نتاعها كيفاش نلقاوهم، وهذاك معظم لي بان نلقاوهم فيهم. وما نحبش نطول برشا ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه، وان شاء الله تكونوا استفدتوا عرفتوا على الاقل بريفمون انواعهم كيفاش نقيسوهم، الاستعمال نتاعهم، الفونكسيونمون اللي هي لي رول نتاع لي كوندونساتور الكل.
ان شاء الله تعجبكم الحلقه، وتعملوا جيم وتعملوا سبسكرايب ابوني ولايك ان شاء الله بقدر ربي باش نواصلوا ونكملوا. واللي عنده تعليق على اي حاجه واللي يحب يسال سؤال في اي حاجه يتفضل، مرحبا به في كل وقت، يحط تعليقات نتاعكم واحنا نجاوبكم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.